بسم الله الرحمن الرحيم. يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، يا الله يا مذل، يا الله يا معز، يا الله يا بصير، يا الله يا سميع. أنت المعز، أنت المذل، أنت السميع، أنت البصير. يا معز يا الله، يا مذل يا الله، يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، يا معز يا بصير، يا مذل يا سميع، يا سميع يا بصير، يا مذل البصير، يا معز السميع، يا بصير الكبير، يا معز يا مذل، يا سميع يا بصير، المعز المذل، السميع البصير. يا معز يا الله، يا مذل يا الله، يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، يا مذل البصير، يا معز السميع، يا بصير الكبير. الله البصير، الله السميع، الله المعز، الله المذل. يا كبير يا حفيظ، يا غفور يا شكور، يا مقيت يا حسيب، يا غفور يا رب، يا مقيت يا رب، يا كبير يا رب، يا الله يا حسيب، يا الله يا حفيظ، يا الله يا شكور، يا رب يا الله، يا رب يا الله، يا رب يا الله، يا رب يا غفور، يا رب يا شكور، يا غفور يا شكور، يا رب يا غفور، يا رب يا غفور، يا رب يا غفور، يا الله يا شكور، يا الله يا شكور، يا الله يا شكور، يا كبير يا رب، يا كبير يا رب، يا كبير يا رب، يا حفيظ يا الله، يا حفيظ يا الله، يا حفيظ يا الله، يا رب يا مقيت، يا رب يا مقيت، يا رب يا مقيت، يا الله يا حسيب، يا الله يا حسيب، يا الله يا حسيب، يا قوي يا قوي، يا قوي يا متين، يا قوي يا ولي، يا متين يا متين، يا متين يا قوي، يا متين يا ولي، يا حي يا قيوم. بذات بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم، بجاه بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله، يا حي يا قيوم، يا رحمن يا رحيم. يا الله يا حي يا الله، يا الله يا قيوم، يا الله يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم، يا الله الصمد. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني.
يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا الله يا مذل يا الله يا معز يا الله يا بصير يا الله يا سميع أنت المعز أنت المذل أنت السميع أنت البصير يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا معز يا بصير يا مذل يا سميع يا سميع يا بصير يا مذل البصير يا معز السميع يا بصير الكبير يا معز يا مذل يا سميع يا بصير المعز المذل السميع البصير يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله السميع يا بصير الكبير الله البصير الله السميع الله المعز الله المذل يا كبير يا حفيظ يا غفور يا شكور يا مقيت يا حسيب يا غفور يا رب يا مقيت يا رب يا كبير يا رب يا الله يا حسيب يا الله يا حفيظ يا الله يا شكور يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله يا رب يا مقيت يا رب يا مقيت يا رب يا مقيت يا الله يا حسيب يا الله يا حسيب يا الله يا حسيب يا قوي يا قوي يا قوي يا متين يا قوي يا ولي يا متين يا متين يا متين يا قوي يا متين يا ولي يا حي يا قيوم بذات بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم بجاه بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا الله يا حي يا الله يا الله يا قيوم يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم يا الله الصمد اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني